السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم معايا من جديد على قناتي. نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وبألف خير. الوصفة ديال اليوم كيف ما كتشوفوا هي عبارة على سلطة، نقدروا نقولوا غويال على هذا الشكل، بما انه كتختلف بعدة مكونات وعدة افكار. بالنسبة اليوم عندي سلطة ديال غادي نديرو جوج ديال اطباق اولا زوج ديال السلطات. كنحتاجو كيلو ديال الرز مسلوق، ربيع المعدنوس مقطعين، سومون فومي، بطاطا ديال الطون كبيره، الذره، سوريمي، زلافه ديال القمرون الكالامار مسلوقين، مطيشه، الباربه، البروكولي، اللوبيا، القرعه، خيزو محكوك والبطاطا. هنا كذلك 4 ديال الحبات ديال لافوكا وجوج حامضات. لاسيزونمون غادي نحتاج زلافه كبيره ديال لا مايونيز، الملح، الابزار، زيت البلديه، وكذلك عصير ديال الحامض. كيف ما كتشوفوا هنايا بطبيعه الحال عندي درت تجهيز مسبق، الخضره مسلوقه من قبل بارده والروز حتى هو بارد. كناخذ الروز كنضيف عليه الربيع والمعدنوس، الذره، العلبة ديال الطون بالزيت ديالها، وغادي نخلط هادشي مزيان. كذلك غادي نقطع طريفات ديال الطماطم. كيف ما كتشوفوا خديت الباص اللي غادي نحط فيهم نقدم فيهم السلطه ديالي. استفتهم على هاد الشكل. الخص هو الاول، درت جهه فيها الكورجيت، هنا الكورجيت عندي مفوره، حداها الباربه، غادي ندير حداها بطاطا، من بعد حداها خيزو، من بعد غندير حداها اللوبيا. دائما البنات العين هي اللي كتاكل قبل من طبيعه الحال قبل منا حنا. اذا الطبق ديالنا خاص يكون مشكل ومنوع، والالوان دائما لعبوا على الالوان والبريزونطاسيون كتعطي نظره زوينه. اذا هنا كيف ما قلت لكم كنحاول نلعب على الالوان، لون فاتح لون غامق، لون فاتح لون غامق. كيف ما كتشوفوا الرز اللي صوبت خلطته بلا مايونيز، درته في بواطه، من بعد قلبته على هذا الشكل في وسط ديال الطبق. وغادي نزينو، غادي ندير البيض ديال السمان، عفوا نسيت ما قلتهاش قبيله، البيض ديال السمان غادي نديرو في لي كوردون، وغادي نجيب به الذره ديال هذيك الدائره ديال الرز. من بعد غادي نكمل التستيفه ديال الخضار. غادي ناخذ لافوكا، غادي ندير عليها، غادي نحلها على جوج ونحيدو العظام ونحكوها، نحكو عليها واحد العصره ديال الحامض باش ما تاكسدش لينا. وغادي ناخذ الكروفيت والكالامار اللي ديجا سلقتهم في الحامض، والثومه ورقه سيدنا موسى. غادي نضيف عليهم هنايا الربيع والمايونيز، الملح، الابزار، وغادي نخلط على هذا الشكل، وغادي نعمر به لافوكا. وفي كل طبق غادي نضع جوج افوكات، يعني 4 ديال نصوصه. غادي نضيف قطعه ديال السوريمي كيف ما شفتوا هنا، قطعتها مربعات صغيره، والمربعات الاخرين غادي نخلي نزين بهم الرز من الفوق. وكيف ما كتشوفوا طبق شبه نهائي على هذا الشكل هذا. البطاطا، البروكولي، لافوكا كيف ما شفتوا كيف زينتها، وضعت عليها قطعه ديال السموم من الفوق. ما بين كل نوع ديال الخضر كنفرق بقطعه من مطيشه. هنا درت في الوسط الطون، من بعد زينت الجناب بالسوريمي، وضعت الذره من الفوق. وكنصوص انا بالنسبه للاصوص خديت المايونيز، طلقتها بعصير ديال الحامض، درتها في هاد القرعه وسخنت الفورشيط وثقبت الغلاقه باش كتخرج لي الخطوط متساويه على هاد الشكل. وفي النهائي كنزينها بربيع مقطع من الفوق والزيتون اسود وحبيبات من الذره معلبه. ونزينوها على هاد الشكل. كتجينا حبة ديال مطيشة حداها حبة ديال الزيتونة وغادية حتى كنكملو الدورة كاملة. من بعد كنزينو الوسط. وهذا الطبق الثاني حتى هو كندورو عليه لاصوص بهذا الشكل. كيف ما يمكن لكم هنايا ديروا لاصوص ديال المايونيز اولا الفينيغريت اللي بالعصير الحامض والزيت العود. وكان هذا هو الشكل النهائي ديال السلطه ديالنا كنقدمها لكم.
على هذا الشكل. الى عجبتكم لا فيديو ديال اليوم ما تبخلوش عليا جيم، صابوني والبارطاج.